واتساب. عسلامة ومرحبا بكم في واتساب. الجمعة هذه كالعادة باش نعطيكم les tendances tech و digital، ال news اللي كانوا tendance الجمعة هذه. نبداو بعالم ال gaming. Fortnite، jeu vidéo المعروفة، خذت خطية مالية بقيمة 245 مليون أورو. هذا الكل على خاطر jeu في البوتيك نتاعها وين تنجم تشري les skins و les persos وكل شيء، ووقت اللي تجي باش تشري ماهيش عامله étape نتاع validation لل panier. معناها كي تجي باش تشري، il suffit كليكيت مرة على bouton تاع acheter، c'est bon، تشري والفلوس تتنحى لك طول. l'Agence fédérale de commerce في امريكا قالت اللي الحاجة هذه فيها تضليل كبير والعباد تشري contre الارادة نتاعها، واللي خليتها تاخذ décision تاع الخطية هذه وتعمل remboursement ل les joueurs هذوما. حكينا برشا ال période اللي فاتت على الشركات اللي قاعدة تخرج في الخدامه، وحكينا زاد على ميتا اللي كانت خرجت 20 ألف عبد يخدم في structure هذايا. نهار 14 مارس شركة ميتا annoncé اللي ناوية تزيد تنقص 10,000 عبد آخر من الشركة نتاعها. مارك زوكربيرغ بعث ايميل مكتوب فيه l'année de l'efficacité للعباد اللي تخدم في ميتا، وكان قال اللي العباد اللي من هنا لاخر شهر افريل راهو مهددين انه يصير لهم licenciement. نحكيو توا على ChatGPT، اكثر تكنولوجيا في l'intelligence artificielle تحكي عليها في العالم. تزيد الاكثر technologie de collaboration موجودة في العالم اللي هي مايكروسوفت 365. Copilot technologie جديدة lancيتها مايكروسوفت في les outils نتاعها، Word، PowerPoint، Excel، Outlook وغيره. الخدمة نتاعو كان عندك réunion par exemple في Teams، Copilot détecter ال meeting وي analyser ال voix ويعطيك تلخيص كامل على fichier Word شنو صار في ال réunion هذاك. ينجم يعمل لك présentation على PowerPoint ب les images basées على كل الجملة اللي كتبها انت، اللي نحن نعيطوا لها prompts. ي drafter لك les emails نتاعك ويعمل لك des graphiques و des interprétations على ال data اللي عندك في fichier Excel. معناها اي outil نتاع مايكروسوفت 365 باش يولي يت supporta بال intelligence artificielle. كنا حكينا على تيك توك وكيفاش ال Commission européenne bannات العباد اللي تخدم فيها من انهم يستعملوا تيك توك. البارح United Kingdom، بريطانيا، منعت منعا باتا استعمال التطبيق هذايا للوزراء نتاع الحكومة اللي الهواتف نتاعهم رسمية والهواتف الادارية نتاعهم ممنوع يصبوا عليها l'application تاع تيك توك. وفسرت الحكومة البريطانية اللي القرار هذا جاي خاطر خايفين من انه ال data نتاع الوزراء نتاعها ينجموا يتيحوا facilement في ايدين حكومة الصين. هذوما فازات نتاع politique، وهذا يثبت اللي ال sécurité نتاع ال data في تيك توك ماهيش موجودة ظهر لي. donc ردوا بالكم على les informations نتاعكم الحد وين تتوضح الحكاية هذه. هذه كانت واتساب للجمعة هذه. نجموا تعاودوا تسمعوا على page فيسبوك والا site web radioexpressfm.com، واحنا ان شاء الله نتقابلوا الجمعة الجاية.